السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بألف خير. مرحبا بكم في قناتي، قناة ام ريحانه. اليوم غادي نتشارك معكم واحد الوصفه ديال البرد ان شاء الله. غادي نبداو كاع ما نطول عليكم. هنا عندنا الفجل هذاك الطويل، الا ما لقيتوش ديروا هذاك اللي مكركب وحكوه في حكاكه. وعندنا هنا معلقه غنديرو عليه ديال السنيده صافي. اللي ما عندوش، اللي عنده العسل الحر يعوض السنيده بالعسل. جوج ديال المعالق. هنا غادي ندير انا زوج ديال المعالق ديال الفجل. وغادي نضيف عليه جوج المعالق ديال السنيده اولا السكر حبيبات. صافي غادي نخليهم لمده ديال 4 ديال الساعات حتى تيطلق داك الماء ديالو وكيولي على شكل سيرو. هذا راه مزيان بزاف بزاف للكحبه اللي عند الوليدات اللي ما كيبغيوش يشربوا الدواء. من الاحسن هذا طبيعي. صافي كنخليوه حتى كيطلق هذاك السيرو ديالو لمده ديال 4 ديال الساعات. ناخذوا واحد القرعه، ها هي كيف شفتوا صافي. وكنصفيوه هنا في الصفاي وكنبداو نعطيوه للوليدات ديالنا. انتم راه بدا كيعطي داك السيرو ديالو وراه زوين بزاف بزاف بزاف. اللي عنده الكحبه خاويه اولا ناشفه راه كيرطبها ليه مزيان وتتخرج. وهاد الوصفه هذه راها جد فعاله من الاستعمال الاول. غنخليوه واحد المده ديال 4 ديال الساعات. انا غادي نوري لكم، انا كنت مصايباه لبنتي. انا غادي نوريه لكم، راه رائع رائع بزاف بزاف. بعد ما هانتوما انا هذا ديجا وجدته انا لبنتي. هانتوما ها هو. انا حيت سمحوا لي راني شاده التليفون بايد، كنصور بايد وايد كنوري لكم بها. هانتوما هي راه كيجي بحال السيرو، راه رائع للوليدات اللي عندهم الكحه اولا الناس الكبار اللي عندهم خاويه اولا عامره. راها من النتيجه الاولى سبحان الله. نتمنى الشفاء للجميع ونتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم. وما تنسونيش من التعليقات. وشكرا لكم بزاف. وواحد المعلومه، اللي ما عندوش الفجل، اللي متوفرش عنده الفجل لا الطويل لا داك المكركب، يدير غير لفته بيضه ووجد المعالق ديال السكر اولا السنيده صافي ويخليه. والبنات ما تنسوش راه ملي كتسدوا القرعه راها ملي كتبغيو تحلوها راه كتعطيكم واحد الريحه غير ديال الجهد ديال الفجل. ماشي شي حاجه، راه غير الجهد ديال الفجل ولكن راها رائعه.